صباح الخير يا احلى متتبعين. واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. انا لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم بون نوفيلا فيديو. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله راح تكون روتين خفيف ظريف هكا باش نحفزكم يا الشاطرين تنوضوا تنفضوا الغبار عليكم. يعني هذا مجرد روتين بسيط من يومياتي حبيت نشاركه معاكم. المهم اول حاجه نفط 8 تاع الصباح، غسلت وجهي فمي كلش اللي راني نوجد في الفطور باش نفطر. قبل ما نروح يعني باش نفطر رحت كنت جبت اللحم من الفريجيدار اسمه من لاكلاص نحطو يذوب باش ندير به الغدا ان شاء الله. بعد ما رحت جبدته ورحت لهنا باش نفطر. اليوم جيت نعت لكم يا البنات الكيكه اللي دارتها ماما، يعني كيكه ولا اروع، يعني جات ما شاء الله وشحال عجبتني. ومن فوق هذاك اللي من فوق راهو كراميل وخدمته بليا اخت جا ما شاء الله. لا بغيتو نحط لكم الوصفه ما عليكم غير تقولوا لي في التعليقات وانا نديرها لكم بربي ان شاء الله. المهم لهنا راني نصت قاعده نفطر ومام طون قاعده نتفرج في التلفزيون. جوست ما كملت الفطور هزيت الصينيه وحطيتها في الكوزينه ويلا رحت للشومبر هذيك تاعي بديت نفرز فيها كما راكم تشوفوا لهنا بديت نفرز. المهم الروتين اليومي اللي تعرفوه حطيت المخاد في الطاقه يتنفسوا، وزدت ثاني معاهم حطيت الذروات كما راكم تشوفوا. يعني بمجرد انكم تنوضوا تبداو تخدموا الخدمه كامل تجي سهله. لهنا كنت بدلت الليزر هذا تاع المطرح كنت حنبدلو، يعني نفصل المطارح وكلش بصح ما صورت لكمش برك. المهم قلت لكم لهنا بدلت الدرا، قلت لكم انتوما برك نوضوا حاولوا تنوضوا بكري وصاي ديجا يا بعد درك صاي بدا يدخل الخريف وكلش ما قعدش وقت للرقاد وكلش. المهم شوفوا لنا كيف عدت المطرح في الاخر. وكنت لنا جيت للطابل دينوي حكمت حليتها فرست خبيت حوايجي من داخل، ومن بعد ما كملت وخبيت حوايجي من داخل حنبدا نمسحها من فوق، نمسح يعني اسم الغبره وكلش مالقري كل يوم نمسحوا الغبره بصح الغبره تحط الغبره حتلقاها وسورتو انا حاطتها قدام الطاقه سما كاش غبره كامل حتدخل. المهم لانني بديت حنمسحها من فوق اليوم. يعني تبلي ما كانش وحده في الجزائر ما تمسحش بليلانجات كامل نمسحوا لا بوسيغ بليلانجات. لهنا كنت نمسحهم بليلانجات هذو. شوفوا البنات ليلانجات هذو بزاف هايلين، انا شيتهم من عند سميره. شوفوا فيها بالريحه تاع الصافون تاع مارسي سمشتو كي تمسحوا بها يا بعد تبان ريحه لومور حتى هكا حاجه مليحه كما الصابون تاع مارسي ما تبانش طول بلي مسحتو بلانجات. المهم لهنا راني نمسح فيها يعني مسحتها كلش نفضت لاناب اللي كانت فوقها وعاودت حطيتها مسحت الغبره من فوق الدوزان اللي كان فيها مسحتها مليح وعاودت رجعتهم. بعد ما كملت الطابل دينوي رحت ديريكتومون للبيرو تاعي هذاك كان كارثه كيما راكم تشوفوا فيه كارثه. يعني البارح كنت ندير نخدم بالميكرو وكلش نحيت كارثه وخلاص كيما راكم تشوفوا. المهم هزيت كلش من فوقه شوفوا لنا طاحوا لي ستيلوات. المهم نحيت كما قلت لكم كلش من فوقه نحيته وبديت ثاني نمسح في الغبره كيما مسحت الطابل دينوي وكلش. عم بالكم خي الغبره راهي تحط مسحت كلش كيما راكم تشوفوا لنا فرغتها وبديت نمسح فيها بليلانجات. شوفوا
المهم زيد ثاني بعد ما مسحتها بديت نرجع في الحوايج، مسحت يعني اليونيتي والميكرو وكلش وحطيتهم، وكنت كملت في نفرز. جبت هذوك راسي وقفتهم منا، بديت نوقف فيهم. هنا البنات كنت شريت هذه لاسوري والكلافي تاعي تكسروا يعني وبدلتهم. المره هذه قررت اني نشريهم صون فيل. شريت لا مارك هذه كما راكم تشوفوا ماكتوش، شريت هو ب250. يعني البارح سيت وخدمت بيه ولا طول تخدموا فيه راحتكم الاس خلاص. عجبني بزاف بزاف. واللي بغات ما تشري ولا قولوا لي تحت في التعليقات، نعطيلكم الحانوت وين جا. وثاني يقولوا له بركه ويرخص لكم يعني. وسلعتوا حوايج وما شاء الله. هنا كنت نفرز في ورقيه ودرب زي كما نقولوا، لميت اقلامي استهلواتي وكلش وحطيتهم. شوفوا دركا كيفاه رجع البيرو يا اختي يا اختي، تبريق ولا ما شاء الله. مسحتو على الكيف، زدتلو شويه الشمعات من تحت، رجع يعني ولا اروع. بعدها رحت باش ندير الغدا، بديت نوجد في الغدا لأنا سكرفشت البصله، وكنت حندير جاري يعني الغداء لأنا درت كاكرني انا درت عيني ميزاني بصح هي حوالي ملعقتين كبار زيت، ونحط فيها هذاك اللحم نتاعي باش يتقلالي. هي الحاجه باش تجي الجاري تاعكم بنين، الحاجه لازم انكم نقليو مليح. الحاجه تخلي الجاري يجي بنين هي انك تقليه مليح. بعد ما حطيت لهنا اللحم وتقلالي، رحت زدت له مغرف كبيره زبده، يعني ماشي مغرف كبيره كبيره بس على راس المغرف، وزدت ذوبتها كما راكم تشوفوا. من بعد زدت خليته يتقلى مليح، وزدت درت له البصله هذيك اللي كنت ربيتها معاكم ها، ونخليو البصله تتقلى مليح في عقلها خلاص على نار هاديه. شوفونا كيفاني منقصه النار، نقصتها سما طول. هنا اعذروني على التصوير كاش صورت بالتليفون هكا مايل لا بها جاتكم مايله، بس معليش. لهنا كنت زدت لها مغرف كبيره طماطم تاع الباط، وزدت ثاني قليتها. ومن بعد زدت لهم لهنا الكزبر، وزدت لهنا طماطم تاع الحب ربيت زوج، وزدت ثاني خليتها تقلى مليح حتى نطابت لي الطماطم. لهنا رحت غسلت الماعن نتاعي يعني سمالي نصبت بيهم برك، وزدت لهنا كاس فريك. هو البنات ديروا فرط فنجان فريك، انا غلطت رحت درت زوج فناجل، يعني فدعت من زي راسي وجاني شويه خاثر لبيها. وهي كنت غسلت الماعن فزت الصانون، وراني دوكا نشف فيه يعني سيقت كبيت الماء خرجته. ما نعتلك ما صورتش نسيت. واللي هنا راني كنت ندير بالنشافه برك. شوفوا البنات هذه النشافه وش هايله، جايه هكا بلاستيك سما اللوحه ديريكتومون في الفروطوار ونشف بلا ما تقعد تزلق لي هكا وهي تهرج فيا وانا هارجه. المهم بعد ما كملت تنشاف رحت باش لقيت الجاري تاعي طاب، زدت له قرن فلفل وطفيت عليه، ورحت لهنا باش ندير الكسره. يعني ندير انا زوج قرص فرات كسره، خلطت كل شايح في شايح، ملح وخميره وسكر، ومن بعد زيت فنجان زيت. المهم بسستو مليح، زدتلو الماء عجنتو مليح لوستو وطيبتو، ورحت يعني تغديت. من بعد ما تغديت ارتحت شويه، ومن بعد رحت باش نكمل ندير تحليه للعشيه. درت زوج حبات بيض، ودرت 7 مغارف سكر كبار. من بعد نضربوهم بالباتور حتى يطلعوا مليح، يعني نقعدوا نضربوا بالباتور حتى نشوفوا هذاك المزيج تاعنا ولا ابيض. بعد ما يبيض هكا يولي المزيج تاعنا ويتماسك. بعد ما يتماسك المزيج تاعنا نوليو نزيدو زوج مغارف زيت، يعني هما كامل يجيو 11 مغرف كبيره زيت، بصح حنا نديرو زوج مغارف ونحبسو زوج مغارف ونحبسو.
ومن بعد حتى يولي المزيج تاعنا هكا نزيدو لهم كاس كيما هكا قهوه ونزيدو نضربو الفاني، ومن بعد مغرف كبيره يعني ولا صغيره على حسب الحاجه، ومن بعد تزيدو تطلعوا بالباتر حتى نشوفوا المزيج تاعنا دالنا هذو الفقاعات الصغار كيما هكا. من بعد زدت الفرينه والخميره تاع الكاطو، ولهنا راني نمسح في المول نتاع باش نحط فيه الكاطو تاعي، مسحته بالزبده ومن بعد زدتلو هكا الفرينه من فوق باش ما يلصق شويه يعني برك. وهنا حنكب لاباط تاعي في هذا المول كما راكم تشوفوا. بعدا انا حطيت سنيوه تاع العشيه تاع القهوه. شاركت معكم الكاطو كاتش كان مازال ما كملش وانا كان لازم اني نقفل لا فيديو. المهم نقول لكم ما تنساوش ديروا جيم اذا عجبكم لا فيديو، اذا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي جيم. نحبكم بزاف ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، ومع السلامه. All is spring, like everything is new.